Précédemment في الحلقة اللي فاتت. انت Saint-Denis هذا تاع الانسبرغ مارشال تاعنا. شفت هذاك لو داخل في السيلون. Oui. هذاك الزميل معانا. هذا على اساس حب يجي لهنايا باش يطيحنا حنا على اساس نبيعو حوايج هكذا. Voilà كي شغل بغا يدير business معاكم في طبع يطيحكم في piège. صح. قنعتو به يدير الكرامة وطبع ودرق المكحله هذه خاطر المكحله تاع les shérifs درقها ما يلقش يتحلبوا لك باللي شريف. اني من الصباح نضرب به ما يتحلبوش باللي انت شريف. بسم عندنا 14.4 دولار غير تاع dirty فاهم. وزيد شحال يسقام ال wood ال paquet wood وال mine شحال يسقام؟ قلنا يسقام ال paquet wood هذاك 20 حطه سقامنا ب 16. الفيلم هذا اللي دار دروك واحد كان باغي يجي يتاجر معاكم يطيحكم في piège. بعد ما سمعت الحكاية اللي دارت مع خويا وولادو وكانوا يهضروا عليها ال dirty money، تم دخلني الوسواس، بديت نشك في خويا باللي يخدم الممنوعات. تم décidit ما نحل عليه enquête وبديت نتجسس عليه بلا ما يتحلب. شريتها من فالنتاين. لا ما نعرفوش. انا شغل انا ديما كي نعدي شغل كاين بلايص هكذا ندور عليها من القافيه ما بعد نشري من عندهم. عندكم موالف نشري منها. موالف ملي كنت صغير. لا بالك اذا كاين الحاج كاين عباد من تحت لتحت ما عرفناهمش بالتخبيه بصح تحت حساب. Oui من أنسبرغ ولا من فالنتاين؟ حنايا ربي واحد العام ولا عامين. البارح باك ما شريت انا. البارح باك ما شريت. شريت l'opium. كيفاه؟ لا والو انا كان عندي منا نشري موالف تاع cannabis نحسب. المهم شوف خلي لي الرقم تاعك، خلي لي واسمو CID تاعك اذا كما التليجرام تاعك. ما عنديش تليجرام، مانيش فاتح في البوسطة. في البوسطة؟ اي خلاص ماشي مشكل. المهم انت اذا كما واحد جا لهنا ولا قيدونا لهنا للصالون باش ما نتعدي الصوالح. ولا لا خويا انا تاع راسي. نعاونوك حنا نكوفريوك. يا الحاج يا الحاج انا ما نحتاجش دراهم، انا تاع راسي يا خويا. انا ما كيما نقولوا justement انا علاش انا راني ساكن هنا، راني juste ما إيه parce que مدينة شفتيهم قبضوك، هاك شفتهم قبضوك هنا، شفت. يا علاش تقبضني بصح راهي حقرة هادي، راهم حاقريني. ماشي حقرة parce que قالك انت بدي تحب consommateur كلها في دارك اخويا، ما تجيبهاش ما تبقاش راهدة. Parce que هو واش يضمن لهم بلي ماكش تسربي فيها للناس؟ يا ودي عندي ما كانش واش يضمن لهم، كنت ما كانش واش تاع راسي. مش ما كانش. هاي انت هكا انت عندك quantité ديالك رافده هاك الدور، يجي طفل صغير ولا يجي واحد هكا jeune ما يعرفش تحشي هذا تطلع على راسو يولي consommateur. لا لا هاد الصوالح ما يصلحوش. يا خويا انا حياتي كاع وانا عندي منها. بصح انا قلت لك انا وعادي خطره واحدة اخرى تطلع حسابك وهذاك نقول دير حسابك عرفت بلي ما يدوا لك السلعة. لكن انا ما نديرش ما ندير لا من حتى واحد هنا. معليش المهم صنا هكذا لازم نزيدو الشريف لهنا باش تزير الحالة، ما يبقاوش تاع براوي يجيو يبيعو. يا الحاج في الحكاية تاع الشريف ثاني لازم كي يروح الضيف تاعنا نهضرو فيها. المهم واسمك؟ اسمي ارثر. ارثر. يبارك فيك. علاه ما تجيش تخدم شريف هنا ارثر؟ واش تخدم؟ نسكن في الرود انا. علاه ما تجيش تخدم لهنا؟ علاش نمشي نخدم؟ تخدم هنا شريف ما تشوف قدام خصوصا لي شريف. شريف يا ودي ما قبلونيش انا. ولا ما يقبلوكش؟ قبلوكش. اي parce que consommateur انت قال روحك وروح تخدم. لا هاك عندك الصحة. هاك عندك الصحة شوف قدام. كيفاش؟ كيف قلبك normal راك تبان. شوف شوف انت سقم روحك كيما يقولون، بعد حنا نافيكيو لك بلاصة، ماشي problème كامل. اذا عول برك، عول برك ارواح يا خويا، حنا مرحبا بك. باش تخدم لنا شي دير خبزه حليليه، نزيدو نشوفو لك شي عويط قال لهنا هناك كيما نشوفو ديال الدراري والدار. المفيد هيا ربي يعاونكم. هيا تهلا في روحك. بعد ما سمعت الحكاية اللي دارت ما بين خويا وولادو وهذاك السيد، فهمت باللي كاينة عفسة تاع opium اللي هي ممنوعات راهم يقتلوا بها الشعب. تما ديسيديت بان نعطي rendez-vous لويليام ونسي نطقو بلا ما يفيق لي comme quoi هما يخدموا l'opium. توسوس عباك توسوس تسمعوني. ايه ديرها whisper وصافي. l'essentiel قلت لك وصلنا ثما لقيت خاوتك وبويك وكاع. ديرها whisper. oui انا تما انا شافوني c'est bon، شافوني كيما راك تشوف فيا هكا بال tenue هذه كلش. يا خويا عاود ولا عندي قال لي دير الماسك وقلع بلاكه تاع الشريف هذه. ايوا شرايا وليت نقول انا شرايا يهضر هذا c'est bon، انا شافوني على بالهم بلي انا شريف ولا مارشال، على بالهم كلش. ال chapeau هذا ثاني تاع les marshals، شرايا يهضر هذا ما فهمت فيه في جدها والو. جبت هذاك خوك السمينه à côté فهمته، قلت له اسمع هذا اللي جا ضربك هذا راه شريف، احرزوا روحتيكم. شد الروبي كانوا جابدينا à côté، طيحوا فيه الارض، ربطوه، فتشوه لقاو عنده الكوك ياك. وكانوا ثم معاه زوج تاع les marshals، واحد مارشال تاع سان دوني وواحد شريف تاع فالونتاين. مارشال تاع سان دوني وتاع فالونتاين. جبناه هنايا، انا لعبت لهم الفيلم جور راني ضد الحاج. ايوا كي شغل au même temps لعبت لهم الفيلم جور ندرق للحاج باللي هذا السيد شريف. كي شغل انا ما كذبوش باللي راني ضارب على الجهتين، راك فاهم؟ على بيا قلت لك ما تحلبوش باللي رانا تحلبنا له. ومن بعد من جبناه هنايا، انا هذه اللي راني موسوس لها دروك، est-ce que كان يخدم هو وحده سولو ولا هذا تاع المارشال تاع سان دوني والشريف تاع فالونتاين معاه؟ قادر يكون معاه. اي هذا هذه اللي بغيت نفهمها. بلي كان نهضروا معاه، كان نهضروا هنا ما نهضروش parce que دركا يشوفنا كيف كيف. قادر يكون هو خرج، بس قادر يطلع الفوق في الجبل ولا quelque part ويشوف. oui بصح انا راني نهضر من تحت لتحت، مانيش نزقي. En plus تا ولد خويا ما نهضرش مع ولد خويا. بالك juste مور الحكاية يقول لك وصل لهم الحكاية. Non هاو قلت له باللي باصيتني وكاع لعبت الفيلم تاع باللي باصيتني ودرت لي problème كحل. المهم حكمت، المهم هضرت هكا ووهت روحي ال maximum. قال لي حب يجيبها لي السقف في التيكي بلي يبيعوا له لهنا l'opium. عندي l'information باللي نتوما تبيعوا l'opium ويليام. انا عندي هاد l'information باللي تبيعوا l'opium نتوما. منين جبتها؟ من عند الشريف تاع فالونتاين. وشكون قال لهم؟ ما على باليش. وقيله تاع سان دوني يبيعوا الكوك، تاع بلاك واتر والله ماني عاقل شي قالوا يبيعوا. المهم كل واحد واش عنده واش يبيع. نتوما هنايا عندكم انزبرغ، عندكم فالونتاين عندهم ال Indian cigar. ال Indian cigar، ايوا هرجت واقيلا هو اللي راه عندي صبر. فالنتاين عندهم Indian cigar وبلاك واتر عندهم ال moonshine. شنو هي في logique Indian cigar moonshine interdit. Si interdit شغل زطله. زطله Indian cigar. في الصح تاع الصحة وتسطل الموتى تشوفهم، الموتى هكا واحد بيت تشوفه normal، قسما بالله. على يتخايلوا بزاف les Indiens، يتخايلوا اي يتخايل روحو كشغل ولا حيوان، يتخايل روحو ذيب، يتخايل روحو دب. Malheureusement يامات من بعد هاد الحكاية ويليام وروجر راحوا انتحروا بأسباب غامضة وأسباب عائلية اللي خلتني نشك في روبي. وين وصلت صراولي المشاكل مع la famille داونز، وبسبة المشاكل اللي خلقهم لي روبي décidé ت نروح نخدم في سان دوني. درت transfert تاعي ثماك وبديت نترصد عليهم من البعيد ما نطيحهم واحد واحد، وكان ال but تاعي numéro 1 كيفاش ندير باه نطيح روبي. كي نوجدهم لك راني عيط لك نقول لك عليهم عند مع الياس مع شريف لاس. ما نقدرش نعطيك l'adresse تاعي تاع الحمامة وتبعث لي حمامه نجيك direct. علاش معليش دوكا انا نقول المارشال الياس وهو ي contacter. D'accord, pas OK. D'accord, it's not problem. ايه الحومه راك bien؟ اركب اركب. OK راك داير. والله غير هذا وين حكت عينيا. ايحا حلوة كاش جديد كاش امورات. جديد كاين وامورات كاين بزاف بزاف بزاف. Oui يا النهار اللي تجي تعيط لك على la famille تاع انسبرغ. واش بها انسبرغ؟ قلت لك بلي كان عندي problème مع زوج تاع ولاد الحاج، ثلاثة من ولاد الحاج. اذا تعرفهم normalement انت تعرفهم مليح. عطيني الاسامي. تعرف ويليام؟ ويليام وين نعرفو. تعرف روجر؟ ويليام نعرفو oui. ويليام وروجر مساكين الله يرحمهم. شو قلت؟ Oui ويليام وروجر الله يرحمه. علاه الله يرحمه؟ مع la pression تاع la famille والضغط اللي كان صاري لهم وواحد شي صوالح ثاني ما نطيقش نقولهم لك دوكا، ما قدوش يستحملوا la pression راحوا suicider. ويليام وروجر ماتوا. ويليام وروجر ماتوا. اش بصح؟ اش ماتوا؟ راحوا قتلوا روحتهم، قصوا روحتهم في واحد الواد. ما تسخرش. اقسم لك بالله. المشكلة وين راه؟ انا حكمتهم قبل ما يروحوا ي suicider. سييت نحبسهم، هضرت معاهم comme quoi كي شغل بان فاهمك، حكمتهم يهضروا بيناتهم. انا remarqué ت كي شغل ويليام يقنع في روجر باه ما ي suicider ش. انا دخلت في وسطهم باه نعاون ويليام باه ما نخليش يروح ي suicider. اي من بعد تما ويليام غفلني، ضربني في راسي وربطني ب corde. اي فهمني باللي حتى ويليام راه رايح ي suicider معاه. قبل ما يروحوا حطوا لي موس قدامي وراحوا. انا سمعتهم يهضروا على واحد الجسر، على واحد الشلال، ما عرفتوش وين هو. انايا شا درت؟ رحت direct نجري عند بويهم ونخبرهم. بك بويهم شا دار لي؟ قاعد يتمسخر عليا، قاعد يتبهلل عليا. لا هذا ما على باليش كي شغل مادا بيه شغل ولادو هادو ينطاحوا. والشاب باش تاهي من موراها تلاقيت بروبي، خبرته بالحكاية من A ل Z وقلت له باللي بويو تمسخر بيا ما راحش يشرش على ولادو. روبي دار روحو ما امنيش. فهمت الفيلم دوكا؟ فهمت. واسمع اسمع، راه عندي plan ياك. هذا ال plan غادي نحط كيما نقولوا ساموراي على رقبتي، يا ينجح يا يفشل. ندوموندي منك اعطيني برك شوية تاع وقت، ممكن الليلة نفريها، ممكن الليلة هذه نفريها، juste اعطيني وقت. دركش؟ ها؟ مسألة ما تضركش؟ ما تضرنيش دروك في الحين، تضرني من بعد. علاش راح تضرك؟ خاطش غادي نريسكي info ب info. هاد les infos اللي راهم عندي كيش نفهمك، انا راه عندي 10% تاع l'information ياك. انا بهادي 10% تاع l'information راني رايح نسي نجيب 100% تاع l'information. الا فات فيا جبت 100% تاع l'information، دير في حسابك بلي ماشي غير الدون اللي غادي يطيح، يطيحوا بزاف تاع les femmes. واش ما عندك علاقة مع الدون؟ الدون نعم معاهم والحاج خويا. بلي خوك، واش ما عندك علاقة معاهم؟ صوالح يهموهم هما، صوالح يهموهم هما كان يدرقوا عليا. بصح انا ب les méthodes تاعي جبت les informations تاعهم، على بالي بكاع واش يخدموا واش يديروا كلش. ما تنحشالكش بالمنجم اللي عندهم ثم يخدموا به البحر، ما يحشوها لكش، عندهم حاجة خلاف يخدموها. juste خصني les détails، على بها قلت لك عندي غير 10% تاع l'information. هذه les 10% خصني. واش راك حاب انت بالضبط؟ واش حاب دير؟ نهبطهم الكل. تهبطهم الكل؟ الكل نهبطهم. حاب تهبطهم وحدك؟ non ما نقدرش وحدي، impossible impossible وحدي. اللي راهم في راسي يقدروا يعاونوني، كاين انت اللي من النهار الاول صرا لي problème جيت قصدتك ستك وقفت معايا، وكاين shérif marshal تاع بلاك واتر اللي هو normalement لياس. لا لياس pour l'instant مازال ما خبرتو بوالو، mais الا انت تعرفو bien وداير فيه confiance. نعرفو bien. شوف الياس، الزميل الياس تقول له كلمة يدفنها تحت الارض وينسى البلاصة يدفنها. المهم انت داير فيه confiance تاع لو كان نشعلها يوقف مليار في المية يوقف. d'accord pas ما يعطيك الضربة، pas problème. اذا ما وقفش معاك انا راسي يضيع. اعطوني شوية وقت نكمل l'information parce que راهي عندي غير 10%. وصلتني information اللي هي حاب نتاكد منها، mais مانيش مامن بالك فيها كذب. قال لك واحد كان يخدم معايا shérif في المقاطعة نتاع فالنتاين اسمه ديميتري، لا تعرف. ما لحقتش عليه. كان يخدم مع ولاد خوك، كان معاهم وخرج من la famille، صارت خيانة ما على باليش، ايا شدوه وقطعوا له راسو على حسب ما يقولوا له، ما يقولوا لي، وقالوا لي جماعة صحابو وخاوتو كانوا يطيرنا له راسو، والجماعة يقولوا لي خبيناه زعما. تسمى راه عندك دعايات، ما عندكش الرسمي. مش دعايات ومش رسمي، تقدر تخلطهم في بعضهم وتقول ايه لا لا فاهم. ايه هي دوكا الحاجة اللي لفتت انتباهي خلتني شكلي هو ديمتري عنده شهور ما بانش، شهور. دوك نسي مع واش قلت لك، دوكا نسي نجبد الخيط هذا تاع ديمتري نشوف. mais ديمتري نخليه التالي ما نكذبش عليك. Oui هكاك باش نربحوا القضية، راني نعطيك فيه exemple فهمت. انت راني فاهمك واش حاب دير، وانا على بالي وين راك تخمم، باش مادام نتيا shérif و marshal تربحهم قضية وقضية، ما تصلحش قضية واحدة، قضية نربحوها. بدون نربحوا القضية. problème انا راني نحوس نطيحهم قانون، كفاه كي شغل. قانون مانيش باغي نخلي لهم ثغره واحدة، مانيش باغي نخليها لهم يهربوا منها. اللي هو القانون، والقانون فوق الجميع، راك فاهم. دوكا واش لازم حنا نديرو؟ نجيبو les informations، نهضرو مع les shérifs، اجتماع، حتى انت تكون sûr راك واجد، تسماك عطيني l'ok، ال shérif تلقاهم كاع موراك. d'accord، l'essentiel. ان شاء الله ما يخصك والو. انا l'essentiel شنو ندير؟ انا غادي نلم كاع les informations اللي راني باغي نلمهم، اللي نديرهم، اللي راني نديرهم في راسي بلي هذوك هما. ما تخافش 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 عليا. l'essentiel انا نلم juste واش راني داير في راسي باللي غادي يطيحهم. انا نجي نحطهم لك، نقول لك هاش لقيت هاش لقيت، الا انت تولي juge، انت اللي تجوجي est-ce que les infos اللي غادي نجيبهم لك capables يطيحوهم ولا. نعطيني les infos. d'accord، pas de problème، خلي اعطيني باك الوقت. ونتمنى les infos اللي راح تجيبهم ما يخرجوا حتى لبلاصه ما غيري انا. non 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 non، ما تخافش من هذه كاع. ونروحوا بلاصة وحدنا، الشيء ما يقدر يجي يسمعنا. تخافش من هذه، اسمع. ومن بعد نديك لواحد الدار نعرفها، مهجورة هذيك الدار، ما فيها حتى واحد، même خلاو les affaires تاعهم تما وهجروا. نديك ثما نوريها لك، تقدر تخدم les plans تاعك من ثم، شغل جاية في بلاصة شوية stratégique. وين جاية في البلاصة؟ جاية تحت الساندوني. mais اسمع، ما نعرف حتى واحد، ماني داير confiance في حتى واحد. عندي juste ال groupe تاعي، عندي ال groupe تاعي زوج تاع les shérifs دخلتهم الساندوني معايا، هذوك داير فيهم confiance، نحط حياتي في بين يديهم ما نخافش. انا فاهم، عندي اللي مورايا كاع ندير فيهم confiance، نعم رجال وكاع. non، دير في حسابك باللي par exemple كيما هذه la famille داونز عندها الجواسيس تاعها في وسط les shérifs، هذه لازم ديرها في راسك. وانا هذه اللي راهي مخوفتني من les informations اللي عندي. لو كان جاسوس من الجواسيس يدي l'information يعطيها la famille داونز يقطعوا لي راسي. انت اليوم واش راح ندير؟ راح نبدا نصفي ليستا تاع les shérifs جميع المقاطعات اللي ما راهمش يبانو اللي راهم يبانو، باش نعرفو اللي راهم معانا ولا ماهوش معانا. وزيد الشهر اللي فات سمعنا بقضية تاع ارثر، هذاك اللي قلت لي يبيع في الكوكايين، زيد نتحقق من الموضوع هذا، نحاول نلقاه ونهضر معاه، نسمع الهضرات نتاعو ونرجع لك الخبر. d'accord، مريقلة. يعطيك الصحة. وين تحب تلاقاو من بعد؟ اسمع، عطيني l'adresse تاعك، تبدلوا les adresses تاعنا في طبعا نبعث لك حمامة ولا تبعث لي حمامة؟ نبعث لي حمامة من العالم الموازي. D'accord d'accord d'accord. انا هنا الحمامة ما نعرفش نستخدمها بيها، ما نفهملهاش. D'accord، pas de problème. كاش مشاكل في المدينة هذه؟ Pour l'instant normalement ما كان والو، الدعوة راهي هانية. كي شغل تلاقينا juste كي جيت من فالونتين، انا كنت في فالونتين جيت هبطت هنا direct. اسمعني. Oui. انا نروح نريقل حصاني، نبدلو شوية. روح ريقل صوالحك. معايا نديك معايا المدينة؟ Non راه عندي عبد، عندي. ريقل صوالحك دوك انا ندبر راسي.